لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اليوم ينصرم الثلث الأول من رمضان، وقبل الدخول في صلب الموضوع نذكر إخوان أخواتي بأن الشهر الذي سينصرم منه الثلث، وهكذا سينتهي الشهر، والسعيد من وفقه الله عز وجل لصيامه وقيامه واستغلال أوقاته بقراءة القرآن لا غير. فهو شهر القرآن، فحري بالمسلم أن يعتني بقراءة القرآن، ولا أقول بتفسير القرآن، بقراءة القرآن فقط. وأنتم تعلمون أن أصناف الناس في رمضان متباينة ومتغايرة، فمن الناس من همهم إرضاء الله عز وجل والتزود للدار الآخرة، والتقصير فيما يقدمونه من أعمال، يتهمون أنفسهم دائما بالتقصير حتى لا يصابوا بداء العجب. ومن الناس من إذا صلى ركعتين من التراويح اعتقد أنه قد تجاوز القنطرة، وأنه قد حط رحاله في الجنة، وهذا غرور. ومن الناس من يقوم الليل كله ولا ينام، وهذا غلو. الشريعة الإسلامية جاءت بالوسطية، فكان النبي صلى الله عليه وسلم كما في الحديث الذي أخرجه الشيخان من رواية أنس رضي الله تعالى عنه كان يصلي وينام، كان يصلي وينام. وصنف من الناس لا هم له إلا أن يبارز الله جل وعلا بالمعصية فعلا وقولا. وتتبعتم أنتم ما يجري على الساحة المغربية من بعض العلمانيين وبعض الذين لا خلق لهم، الذين لم يعظموا الله عز وجل ولم يقدروا حق قدره، من الذين يتطاولون على أسوار المعصية ويجاهرون بالمعصية ويجاهرون بالفطر في نهار رمضان. وهناك جمعيات تسعى اليوم من أجل اجتثاث الأخلاق والوقوف وقفات احتجاجية زعموا غدا أمام وزارة العدل بدعوى أن المرأة حرة في لباسها تفعل ما تشاء. ولا شك أن هذا ضلال، من يعتقد بأنه حر فهذا مخطئ. الله عز وجل ارتضى لنا هذا الدين وأمرنا باتباعه واتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم والأخذ بأحكام الإسلام كلية. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. الله هو الذي اختار للمرأة اللباس، ولم يختر لها أن تكون عارية متبرجة تظهر البطون والظهور والسقام. الله عز وجل يقول في كتابه الكريم: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيارة من أمرهم. الله هو الذي اختار لنا. فأنت تنادى بعض الأصوات اليوم وتقول بأن المرأة حرة في لباسها وتلبس ما تشاء، وأن الإنسان حر في معتقده ويعتقد ما يشاء، وأن الإنسان حر في تصرفاته فليتصرف كيف يشاء دون النظر إلى مشاعر المسلمين وإلى بلاد الإسلام التي دستورها الإسلام. وصرنا لا نعرف من الإسلام إلا رسمه مع الأسف. وأنا أتعجب من جلد هؤلاء الفجار حيث يستميتون في الدفاع عن الباطل. وأهل الحق إما مغيبون أو مقصون
أورادوا بالسكوت ولن يعذروا بين يدي الله عز وجل، لأن الله عز وجل بين أن من خصال هذه الأمة العظيمة الإنكار على المخالف. والله عز وجل مدح هذه الأمة وأنها استحقت الخيرية بأمرها بالمعروف وبنهيها عن المنكر. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره. فالتغيير هنا بالنسبة للدعاة ولطلبة العلم باللسان وبالمقال وبالكلمة. أما تغيير المنكر باليد فهذا ليس إلينا وإنما هو إلى الحاكم. ولكن واجب العلماء والدعاة إلى الله عز وجل أن يبينوا الحق، ماشي مشاكل تنخر في المجتمع والخطيب يتكلم في موضوع لا علاقة له إطلاقا بما يجري، وكأن هذا الخطيب قد جاء من كوكب آخر. هذه مسؤولية على العلماء وعلى الدعاة وعلى الخطباء الذين يرتقون المنابر. إذا كان هؤلاء العلمانيون والحداثيون واليساريون يمتلكون الوسائل التي من خلالها ينفثون سمومهم، فنحن نمتلك المنبر ونمتلك الكلمة. وإن كانت الكلمة التي نمتلكها نحن لا يمكن أن تصلها لأننا لا نتوفر على وسائل الإعلام، لكن من باب معذرة إلى ربكم على الإنسان أن يقدم عذرا بين يدي الله تبارك وتعالى، لأنه سنقف بين يديه. فماذا سيقول أحدنا إذا سأله رب العزة والجلال وهو قد تحمل هذه المسؤولية؟ غريب يعني جدا. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول كما في الحديث من رواية أبي سعيد الخدري وهو عند مسلم، قال عليه الصلاة والسلام: ألا لا يمنعن أحدكم هيبة الناس أن يقول بحق إذا علمه أو سمعه أو رآه. نحن الآن رأينا المنكر، لنفرض أننا ما رأيناه، سمعناه، لنفرض أننا ما سمعناه، قرأناه. إذا في جميع الأحوال علمنا أن هذا المنكر يروج له أهل الباطل والمنكر، والواجب علينا نحن هو أن نغير هذا المنكر وأن نرده. إذا أردنا أن نقف فقط مع قضية هذه الوقفة الاحتجاجية التي يزعم هؤلاء وبعض الجمعيات العلمانية والجمعيات النسوية التي تريد أن تقول يعني المرأة تلبس ما تشاء، تلبس الصاية ولا الميني ولا كذا. الإكوادور دولة في جنوب أمريكا وسنت قانونا بمنع ارتداء الميني جيب يعني في الإكوادور. وهؤلاء في بلاد الإسلام يريدون أن يتعرضن في نهار رمضان جهارا نهارا من غير حياء من الباري جل وعلا. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقول في الحديث الصحيح: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى، هذا من الزمن الأول، إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. الحياء قيمة أخلاقية كبيرة لها وزنها في الأمم السابقة وفي شريعة الإسلام. فقد ثبت في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على رجل يعظ أخاه في الحياء، فقال له عليه الصلاة والسلام: دعه فإن الحياء من الإيمان. هذا خلق هذه الأمة هو الحياء، وهؤلاء يهتكون أستار الحياء. المرأة كانت في الجاهلية تستحي وتحفظ حق زوجها في الجاهلية قبل الإسلام. الآن من الله علينا بالإسلام وأبواق الباطل من هنا وهناك نساء ورجال يتنادون ويستميتون في الدفاع. زعموا عن المرأة وكأننا خلقنا فقط من أجل الدفاع عن المرأة، والمرأة ما أعطاها أحد حقوقها كما أعطاها رسول الله صلى الله عليه وسلم حقها كاملا من غير حيف إطلاقا. هؤلاء يتاجرون بقضية المرأة، والمرأة عليها أن تستفيق وألا تمشي معهم وألا تسيرهم في هذا التيار. على المرأة أن تعلم أنها مسؤولة أمام الله عز وجل وأن الله سائلها.
وأنها ستقف بين يدي رب العزة والجلال وحيدة منفردة، كما أنها ستدخل قبرها وحيدة منفردة، لا منظمات نسائية ولا جمعيات نسائية ولا علمانيين سوف يعني يفيدونها أو ينقذونها. الله